هلو اجين دلوقتي يا جماعه رايحين نتفرج على السانسيت. اوكي اوكي خليكم معانا بقى شوفوا الدنيا عامله ازاي. يلا باي. You can do better. Let me show you what a good time looks like. You can do better. So much better. بصوا يا جماعه دلوقتي انا واقف عند زوربا. زوربا ده البيكري بتاعته حلوه جدا، لازم تجربوها. التوست والدوناتس حلوه قوي، لازم تجربوا منه كل حاجه. الابل باي بتاعته برضه حلوه، والبريس بتاعته برضه جميله. بيتزا حاجات كتير هتعجبكم اصلا، بس تجربوها اول ما تيجوا. تيجوا تقعدوا هنا وتتبسطوا بقى. هو ده البيكري ستور. في برضه دي السيتس بتاعته والسناكس بتاعته حلوه، وبرضه ممكن تدخلوا جوه، الدنيا لطيفه لو انتوا عايزين تشوفوا حاجه. الدنيا جوه حلوه قوي برضه لو انتوا عايزين. اوكي باي. الاجواء هنا عالميه يا جماعه، من احسن اجواء في يوروب اللي انا بشوفها بصراحه. يعني اينابا دي جميله جدا. كوستاس ده برضه يا جماعه من الريستورانت الجميله الجريك اللي لازم تجربوها، حلو قوي. طبعا كله بقى سي فود وفيش وتشيكن، لطيف جدا. وده يا جماعه سايبرس كازينو، لو انتوا فيكوا بقى في الرولتس والجو ده برضه لطيف جدا، من الحاجات اللي هي تعجبكم قوي اوريدي. سايبرس كازينو. فارس اوتيل برضه انا عجبني الديزاين بتاعه قوي بصراحه، ما قدرتش ما اصوروش، عجبني شخصيا يعني. ما اعرفش ممكن انتوا ما تكونوش في الستايل ده، بس هو جميل الصراحه. فارس ستايل. الجيفت بلان ده يا جماعه اللي فيه كل السوفونير اوريدي. لو انتوا عايزين تجيبوا حاجه بقى وانتوا راجعين، او حاجه ليكوا، مش لازم لحد يعني، ممكن تجيبوا ليكوا اي حاجه. اوكي احنا دلوقتي داخلين على هي المارينا، هتلاقوها تعرفوها يعني على البحر، تشوفوا منها السانسيت. وفي السنترال بتاعها كده، سوري الانترنس بتاعها كله بازارات زي ما انتم شايفين، يمين وشمال تقدروا تشتروا كل اللي فيه. بارونيت، سليبر، تشكير اللي بيتفرش على البحر ساعات، علشان يعني مش كل يوم تدفع 2 يورو ونص في الكرسي بتاع البحر، تكتفي بالشمسيه بس، فبتفرش البشكير وتحطه وتقعد وتمام. اوكي بس هنشوف السانسيت دلوقتي، يلا بينا. اوكي واحنا دلوقتي داخلين على المكان اللي هو عنده اسمه فاسس ريسترو ده اللي هناك، ولا ده اللي فيه السانسيت؟ في ريستوران كتيره قوي على فكره. هنا في فيش وجرال اللي انتوا نفسكم فيه كله. في برضو سكند كاب هناك، في اوريدي سكند كاب برضه زي اللي عندنا يا جماعه، بس يعني مختلف شويه عشان قعدته على البيتش. بالذات لو حد عايز معاه اطفال او حاجه، انصحه يعني محدش يجيب اطفال معاه هنا. ليه؟ افضل. سيسو لك انا بهرج يا جماعه، اللي عايز يجيب اطفال يجيب براحته، مفيش اي مشكله عادي. الفاميلي كلها يعني، الاطفال هتتبسط، الكبار انا بس الظاهر انا عندي مشكله معينه مع الاطفال يعني، فهي دي كل القصه يعني. بس انتوا براحتكم، عايزين تجيبوا اي اطفال معاكم الدنيا you're very welcome here. كلكم هتتبسطوا، الاطفال هتتبسطوا. سو بالظبط انت اوريدي كمان في دي اريا اوريدي هناك. اوكي احنا دلوقتي رايحين عند جزء كده في المارينز، ممكن نشوف فيه السانسيت. فخلينا نبص على الريستورانت اللي هناك. اوكي يا جماعه فاسس ريسترو ده يعني انا الديزاين بتاعه عجبني قوي بصراحه، بس انا ما جربتوش. فانتوا اوريدي لو عايزين تشيكوا عليه على الويب سايت برضه الدنيا لطيفه، انا ممكن افرجكم عليه بس هي الدنيا جميله هنا جدا. عامة يا جماعة الديشز كلها في أي ريستورانت بتبدأ كده من 13 يورو up to 13 يورو. بالظبط كده. بس لو انتوا اوريدي بعدتوا عن ماكدونالدز وكده يعني.
اوكي ده فارسس ريستورانت. الاسعار هي كلها. هي دي البرايسز وده اوريدي الفيو بتاعه. من هنا كمان بارتس والتاني هنا لطيفة. ودي اوريدي المارينا اللي هي عند البارتس. احنا اوريدي هننام دلوقتي. اوكي احنا اوريدي داخلين على الممشى دلوقتي اللي هو قدام فارسس ريستورانت. الدنيا لطيفة هنا جدا يا جماعة والجو حلو قوي. بص كمان اللي هناك ده كله. الفيو كده. في برضه ريستورانت. تعالى نمشي. اوكي بصوا يا جماعه احنا بنصور قبرص الاماكن اللي احنا بنروح فيها سواء ايا نافل او درناجة. جايز انت لما تشوفها تقول عاديه، بس احنا بنعرض الحاجات اللي تقدر تتبسط فيها. يعني مش هينفع انك تسيب جزيره قبرص كلها وتقول لا اصلها شبه مش عارفه ايه ومش عارفه ايه فمش هروحها. لا، روحها ان شاء الله اسبوع واحد واعمل الحاجات اللي احنا قلناها هتتبسط قوي قوي قوي. ممكن يكون المنظر بسيط جدا بس هو يمكن جماله وبساطته، هدوء، فنفنه، بحر، اكتيفيتي، ملاهي، اكل. ممكن تعملها في اماكن ثانيه، ولكن يعني لازم تجرب حاجه في قبرص عشان تعرف. غير كده بقى حاجه ثانيه كل الاجانب بيقولوها، هم بيحبوا قبرص جدا ليه؟ عشان بتلم كل سياح العالم كلهم. يعني هنا مش هتيجي تلاقي فارس بس، مع انهم رومان ولزاز ويونانيين ونصر، لا هتلاقي جنسيات من كل انحاء العالم. فدي فرصه حلوه جدا ان انت تيجي وتستكشف المكان. اوكي تعالوا يا جماعة قبرص. ده الجزء يا جماعة بتاع المارينا، عشان أنا بصراحة يعني it's my favorite thing. هي طبعا مش فظيعة قوي بس برضه ده الجزء اللي هو بسايبرس يعني، والدنيا حلوة هنا قوي لطيفة. وده برضه بالظبط بالظبط. Go to sleep every night, and what's it dreaming of? Thank you. I wonder. How come the sky sometimes hides behind the clouds? Maybe it's just like me, a little bit scared of heights.
Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. It really makes me wonder. Ooh, I wonder. How come the trees gets undressed when it's cold? And don't they miss the leaves they left behind? Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes, until winter comes. It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Makes me wonder. Oh, I wonder. Stars come to shine when it's dark from so far away and show us where we are. It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder. Oh, I wonder. Oh, I just wonder. Makes me wonder. Yeah, I wonder. Yeah, it makes me wonder. Ooh, it makes me wonder. Show us where we are. It really makes me wonder.